عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا اليوم يا هاد الحصة هادي غادي نخدمو لو فيلتر أكتيف باسو. يعني الحصة الفايدة خدمنا لو فيلتر باسيف باسو. دونك هي الوقيته ديال هاد لابارتي هادي ونديرو مقارنة بين الأول يعني الباسيف والاكتيف ونشوفو شنو هما الفرق بين شنو هو الفرق اللي كاين بيناتهم. اي فوالا الوغ ندوزو ليتود. دونك بالنسبه ليتود ديالي دائما كنحاول نحط لي كونديسيون اللي كيكونوا عندي. بالنسبه ليا لي كونديسيون ديال لومبليفيكاتور اوبيراسيونيل puisque l'amplificateur opérationnel dans ce cas-là ils sont fonction de le régime linéaire. علاش؟ حيت عندي لونطري انفيرسوز اللي relié à la sortie à l'intermédiaire de la résistance R. D'accord? Donc automatiquement on كنحط les conditions ديال régime linéaire. Donc I plus égale à I moins égale à 0, c'est bien. Ou un V plus égale à V moins. D'accord. Donc باش نمشي في الديفلوبمون شنو غادي ندير؟ في الديفلوبمون عندي غادي نحاول اول حاجه نشوف هذا نخدم هذا غادي نسميه زد. داكوغ؟ يعني اول حاجه غادي ندير هو جو في كالكولي هاد الزد هادي. دونك اون كالكول زد اللي هي ار en série avec C. D'accord? Alors, automatiquement, عندي Z غادي تساوي R plus ZC اللي كتساوي R plus 1 sur JC oméga اللي كتساوي à la fin 1 plus GRC oméga على جي سي اوميغا. دونك هذه هي زد راه ساهله باش تخرجوها. دونك يكفي فقط اننا نديرو ار اون سيري مع السي ونكملو غتخرج لنا هاد الزد هادي. الوغ انطلاقا من هنا دابا غادي نحاول نخدمو في هاد لو بوان هادي. هاد لو بوان هي في موان. دونك وغادي نحاولو نديرو لو ديال سوبربوزيسيون. Donc, un des V- sera égal à combien? Sera égal à VE fois R plus VS fois Z à la R plus Z اللي كتساوي évidemment V plus. علاش؟ انطلاقا من هنا I on a d'après le schéma عندي V plus égale à 0. D'accord? Alors هنا شنو غادي نحاول نخدمو؟ Donc il y a عندي V plus كتساوي 0 automatiquement. Alors غادي يكون عندي VE fois R plus VS fois Z égale à 0. علاش كيف التحتاني ما غاديش يساوي 0 غيساوي غير الفوقاني. دونك عندي هادي دونك في او فوا ار غادي تساوي موان في اس فوا زد. موا جو شيرش دو تروفي لا فونكسيون دو ترونسفير. لا فونكسيون دو ترونسفير هي في اس سور في او. دونك غادي ناخد هادي لهنايا وناخد هادي لهنايا. دونك غتولي عندي في اس سور في او يعني هادي خليتها بلاصتها وجبت عند هادي ولات مقسومه. دونك غادي نخلي ناقص ار نقسمها على زد. D'accord? Alors, donc la fonction de transfert T اللي هي VS sur VE غادي تساوي ناقص R على 1 plus GRC اوميغا على JC اوميغا اللي كتساوي على fin. غادي ناخد هاد جي سي اوميغا هادي نطلعها الفوق كتولي موان جي ار سي اوميغا على 1 بلس جي ار سي اوميغا. دونك هادي هي لا فونكسيون دو ترونسفير ديالتي. اي فوالا
Donc, خرجنا هاد la fonction هادي. D'abord, il nous reste de trouver le module de la fonction de transfert. Donc, on passe le module. Mais avant de ça, je vais poser avec la forme canonique de le filtre. Et pour simplifier les calculs tout simplement, la forme canonique de le filtre passe de la fonction de transfert la fonction de transfert de filtre passe rho. دائما هي هذه donc G donc voilà donc G oméga sur oméga C elle a 1 plus G oméga sur oméga C avec toujours دائما avec oméga C égale à 1 sur RC égale à 1 sur RC. وانا عندي ديك الموا دونك غنخليها ماشي مشكل دونك غنخليها هاد الموا هادي هنايا دونك سي با ان بروبليم. اي فوالا دونك دائما باش نحاول نخدم بهاد الطريقه هادي باش نسامبليفي لي كالكول باش نسامبليفي داك الديفلوبمون. دونك اون شيرش ماتنون لو موديل. الوغ بالنسبه للموديل راه هو هذا دونك لو موديل ديال تي sera égal le module ديال الفوق G sur oméga C على الموديل ديال النمبر كومبلكس اللي كان في التحت. D'accord? Alors on développe. Donc le module ديال T sera égal le module ديال هذا نورمالمون هو 0 زائد اوميغا على اوميغا سي ou bien ناقص اوميغا على اوميغا سي نقولو كاري الراسين دونك غيبقى ليا اوميغا سور اوميغا سي على الراسين ديال 1 بلس اوميغا سور اوميغا سي او كاري. دونك هذه هي لا فونكسيون دو ترانسفير بلوتو لو موديل. داكور دونك هذا هو لو موديل ديالي. من بعد لو موديل كنقلب على لو غان بالنسبه للو غان راه تري فاسيل حتى هو باش نلقاو لو غان دائما جي ايكال 20 لوغ ديال لو موديل ديال تي اللي كيساوي 20 لوغ ديال اوميغا سور اوميغا سي على racine ديال 1 بلس اوميغا سور اوميغا سي au carré. D'accord? Donc, كنفرقو دونك كيساوي 20 لوغ ديال اوميغا سور اوميغا سي موان 20 لوغ ديال racine ديال 1 بلس اوميغا سور au carré. Je peux encore simplifier. Donc, il y a 20 log ديال اوميغا سور اوميغا سي. داكوغ ناقص هذا الراسين هذا كنخرجو كيولي ناقص 10 يعني بحال هكا نقسمو على جوج ديال 1 بلس اوميغا سور اوميغا سي او كاري. اي فوالا دونك هذا هو لو غان ديالي que j'ai trouvé. Bon, donc maintenant il me reste de faire les conditions pour le traçage ديال diagramme de Bode. بالنسبة للكونديسيون أول كونديسيون كنحطها دائما هي التالي lorsque oméga tend vers 0 ça veut dire que oméga est très inférieur à oméga c. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que oméga sur oméga c tend vers 0 aussi. Bon là donc في هذه الحالة هذه le gain غادي يساوي 20 log ديال 0 موان 10 لوغ ديال 1 بلس 0 اللي هو 1 اللي غادي يساوي هذا غادي يساوي 0 هذا غادي يساوي موان لانفيني دونك سي موان لانفيني اللي غادي تكون عندي
دونك في هذه الحالة عندي لو غان إيكال موان انفيني. بون بالنسبة لا كونديسيون الثانية اللي هي أوميغا طون vers plus l'infini, ça veut dire que oméga est très supérieur à oméga c, il y a un oméga sur oméga c et tend vers plus l'infini aussi. D'accord? هذه الحالة كما قلنا في الفلتر باسيف باسو راه امبوسيبل باش نخدم بهاد لا فورم هادي، حيت غادي تعطيني هنا بلوس لانفيني وغادي تعطيني هنا موان لانفيني، يعني بلوس لانفيني موان لانفيني سي ان فورم انديتيرميني، هي واحد لا فورم انديتيرميني. دونك اللي غادي نخدم بها هي هادي. داكوغ غادي نخدم بهادي. دونك غادي تولي عندي لو غان إيكال 20 لوغ ديال ليميت ديال اوميغا سور اوميغا سي طون فيغ بلوس لانفيني ديال هذا. داكوغ غادي نخدم ديال هذا. دونك غادي يولي اوميغا سور اوميغا سي على الراسين ديال 1 بلوس اوميغا سور اوميغا سي او كاري. داكوغ اللي غادي يساوي 20 لوغ هاد ليميت هادي غادي تعطيني بلوس لانفيني على بلوس لانفيني. حنا ما كنخدموش بديك الطريقه في الرياضيات. في الرياضيات شنو عندي؟ الا عندي حدوديه مقسومه على حدوديه وعندي ليميت بلوس لانفيني كناخذ الحد الاكبر في الحدوديه الاولى وكنقسمو على الحد الاكبر في الحدوديه الثانيه. الحد الاكبر هنايا دونك دائما غادي ندير اوميغا سي سور بيان اوميغا سور اوميغا سي غادي بلوس لانفيني. الحد الاكبر هنا هي اوميغا سور اوميغا سي، والحد الاكبر هنايا هو الراسين ديال اوميغا سور اوميغا سي او كاري اللي هي اوميغا سور اوميغا سي اللي غادي تعطيني 20 لوغ ديال 1 اللي غادي يساوي دونك لو غان في هذه الحالة هو زيرو. داكوغ دونك بقات لي واحد لا كونديسيون هي سي لوغسكو اوميغا إيكال اوميغا سي. دونك بالنسبة لأوميغا إيكال أوميغا سي هي راه سهلة. دونك غيولي عندي 20 لوغ ديال 1 ناقص 10 لوغ ديال 1 زائد 1 اللي غادي يساوي 0 ناقص 10 لوغ ديال 2 اللي غادي يساوي على فان موان 3 ديسيبل. دونك هذا هو لو غان بالنسبة إلا كانت ليغاليتي اونتر اوميغا و اوميغا سي. دونك إلا تبعتو الحصة الفايتة دونك تقريبا راه داكشي اللي لقينا، نفس الشيء اللي لقينا، نفس الشيء. يعني الدياغرام دو بورد ما كيتبدلش بالنسبة لي فيغ سوا يكون باسيف سوا يكون اكتيف، صوف واحد الحاجة هي إلا بدلت ديك لا ريزيستونس. إلا بقيت كنلعب على لا ريزيستونس يقدر نلعب على هاد ديال لومبليفيكاسيون تو سامبلومون. هادشي اللي كيتبدل. مي هنا بما ان درت نفس لي ريزيستونس يعني درت ار لقيت بلي بحال درت الكوفيسيون دومبليفيكاسيون هو ناقص 1. انا لاحظتو ناقص 1. الوغ دونك لقينا نفس الشيء. وبالنسبه لا بونت هنا حيت عندي زيرو وني موان لانفيني يعني غادي موان لانفيني. الا تبعتو معايا غادي موان لانفيني فيغ زيرو، موان لانفيني فيغ زيرو. خصني نلقى هاد لا بونت هادي شحال هي. ايفيدامون راه نفس الا تبعتو الحصه الفايته ديال الفلتر باسيف راه بديك الطريقه كناخد ديكال. بالنسبه ليا خديت 10 أس ناقص 3 مع 10 أس ناقص 2 راه ديكال هاديك. ملي كنحسبها لقيت بلوس 20 دي بي باغ ديكال، يعني كل ديكال كيتمشى بلوس 20 دي بي، كل ديكال كيتمشى بلوس 20 دي بي. دونك نفس الشيء بالنسبه لهنايا. الوغ غادي ندوزو ديريكتومون للتراساج ديال diagramme de Bode. Alors on passe maintenant au traçage du diagramme de Bode. Évidemment, le traçage du diagramme de Bode est très facile. غنتبعو داكشي اللي عندنا. دونك عندي في الديبار عندي زيرو، يعني في بلوس لانفيني عندي زيرو، وفي الزيرو يعني إلا كانت أوميغا غادي لزيرو كتعطيني موان لانفيني. كيما قلت لكم كيما شفنا في الحصة الفايتة لا بونت هنا هي بلوس 20 ديسيبل par décade. D'accord? Donc هكا داير
سميتو ديالنا. بقينا التراساج ريال. التراساج ريال حتى هو راه تري فاسيل. بوغ لو تراساج ريال شنو غادي خصني؟ غادي خصني ديك موان 3 ديسيبل نلقاها تقريبا غادي نعتبرها هي هادي. فوالا. دونك شنو غادي يوقع؟ غادي يوقع عندي هنا تقارب شويه، غادي يجي كيدوز من هاد النقطه هادي وعاود كيمشي كيتقارب مع لاسامبتوت. اي فوالا. دونك هذا هو التراساج ديال دياغرام دو بورد. راه تقريبا راه سون لي ميم بالنسبه للفلتر باسيف باسو والفلتر اكتيف باسو، تقريبا راه كنلقاو نفس دياغرام دو بورد، سوف كما قلت لكم سوف الا هذاك كاين فيه لومبليفيكاسيون راه كتلقاو بلي دياغرام دو بورد طالع شويه. الا كاين فيه كوفيسيون دومبليفيكاسيون في الفلتر اكتيف، في الفلتر باسيف دائما الفلتر لو كوفيسيون دومبليفيكاسيون ما كاينش، دونك دائما كتلقاوه في هذا الشكل هذا. الوغ ندوزو دابا لارغيمون. لارغيمون راه باين حتى هو. لارغيمون هو في اللي غادي يساوي لارغيمون ديال العدد او بيان ديال لا فونكسيون ترونسفير اللي لقينا اللي هي كالتالي: موان جي اوميغا سور اوميغا سي على ان بلس جي اوميغا سور اوميغا سي، اللي غادي تساوي لارغيمون ديال موان جي اوميغا سور اوميغا سي ناقص لارغيمون ديال واحد زائد جي اوميغا سور اوميغا سي. اون فا ديفلوبي اللي غادي تساوي لاغ طونجونت. هنايا عندي ليماجينير اللي هو موان اوميغا سور اوميغا سي على زيرو ناقص لاغ طونجونت ديال اوميغا سي اوميغا سور اوميغا سي سور ان ليماجينير سور ريال، اللي غادي تعطيني لا طونجونت ديال موان لانفيني ناقص لا طونجونت ديال اوميغا سور اوميغا سي، اللي غادي تساوي لا طونجونت ديال موان لانفيني. باش تعرفوا كيفاش تحسبوها غادي نمشيو للكالكولاتريس ديالكم ياك، غادي ديروا لا طونجونت ديال 10 أس ناقص ما نعرف 10 أس ناقص 10 ou plutôt moins l'infini. Voilà. Il y aura chose naqis, je sais pas. Bien naqis, la tangente ديال ناقص 10 أس 10. كمثال لا تونجونت باش نكتبها هنا باش يبان لكم، غادي ديروا فيها لا تونجونت ديال ناقص 10 أس 10. شوفوا واش غادي تعطيكم. تعطيكم ابوبخي موان بي سور 2. داكوغ. غير باش اللي ما عارفش سميتو ديال الطابلو ديال التريغونوميتريك غيحاول يخرجها بهاد الطريقه هادي. دونك هادي غتعطيني موان بي سور 2 موان لا طونجونت ديال اوميغا سور اوميغا سي. فوالا. دونك هذا هو لارغيمون اللي لقينا. دونك ندوزو في نفس لي كونديسيون. دونك لا كونديسيون الاولى الا كانت اوميغا طون فيغ زيرو، ça veut dire que oméga est très inférieur à oméga c, اللي كتعني بلي اوميغا سور اوميغا سي يطون vers 0. داكوغ. في هاد الحالة هادي في غادي يساوي، دونك في غادي يساوي موان بي سور 2 موان لا طونجونت ديال 0 اللي غادي تعطيني موان بي سور 2 puisque موان لا طونجونت دو 0 كيساوي 0. دونك كتبقى لي هادي. لا كونديسيون الثانية إلا كانت أوميغا طون فيغ بلوس لانفيني évidemment أوميغا est très supérieur à أوميغا سي، اللي كتعطيني بلي أوميغا سور أوميغا سي طون فيغ بلوس لانفيني حتى هي. داكوغ. دونك في غادي يساوي موان بي سور 2 ياك موان لا طونجونت ديال بلوس لانفيني اللي غادي تعطيني موان بي سور 2 موان هاد لا طونجونت ديال بلوس لانفيني هو بي سور 2، دونك غادي تعطيني موان بي سور 2 اللي غادي تعطيني موان بي سور 2 موان بي سور 2 اللي هي موان بي.
d'accord. الوغ بقات ليها واحد لا كونديسيون اخيره اللي هي الا كانت اوميغا كتساوي اوميغا سي. في هاد الحاله هادي راه القضيه ساهله. دونك في غادي تساوي موان بي سور 2 ناقص لا طونجونت ديال واحد اللي هي موان بي سور 2 موان بي سور 4 اللي غادي تعطيني موان بي سور 2 موان بي سور 4 اللي هي موان 3 بي سور 4. دونك هذه هي آخر فاز القناع. داكوغ. Alors on passe le traçage ديال الدياغرام دو فاز. دونك بالنسبة للارغيومون لقينا إلا كانت أوميغا طون فير زيرو لقينا موان بي سور 2 في بلوس انفيني لقينا موان بي. أوميغا إلا كانت أوميغا كتساوي أوميغا سي لقينا موان 3 بي سور 4. دونك ها هو التمثيل ديالهم moins pi sur 2, moins p, moins 3 pi sur 4. Alors, نبداو بالأولى ياك. دونك إلا كانت عندي أوميغا طون فير زيرو، أوميغا طون فير زيرو يعني هنا غنساوي موان بي سور 2. ها هي. دونك غنحاول. دونك حتى هنا، داكوغ. ثم عندي أوميغا plus l'infini, oméga le plus l'infini, ça veut dire هنا غتعطيني موان بي، فين هي موان بي؟ فوالا تعطيني هكا. فوالا هذا هو التراساج. قال لي التراساج ريال. بالنسبة للتراساج ريال غادي نديرو كالتالي. دونك عندي إلا كانت أوميغا تساوي أوميغا سي، دونك عندي هادي، دونك هي هادي موان 3 بي سور 4. الوغ شنو غادي يوقع؟ راه غادي يكون مقارب، من بعد غيدوز من هاد لو بوان، يا ابخي كيعاود يرجع يقول لي مقارب لسنتر ديالي. دونك فوالا. دونك بلو فير درت تراساج اسامبتوتيك اي بلو اورانج هنا اللي كيبان لكم درت تراساج ريال. اي فوالا. دونك غادي تري فاسيل. غادي يبان لكم بلي الفرق بين الباسيف والاكتيف فيما يخص الفلتر باسو كاين في الدياغرام دو فاز تو سامبلومون.